أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن. ولا تنكحوا اخفى बेटा. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن. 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 اخفى नहीं हो पा रहा सही से यहाँ पर. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن. यहाँ पे आवाज़ भी रुक जा रही है. क्यों रुकती है आवाज़ यहाँ पर? ولا تنكحوا المشركات ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن. ولأمة مؤمنة خير من مشركة. ولأمة لام زبر لام زبر لام زبر لا همزة زبر ولأمة مؤمنة خير. مؤمنة خير بس हो जाएगी. مشركة. ولأمة مؤمنة خير. ولأمة مؤمنة خير. ولأمة مؤمنة خير. और जल्दी जबर को जल्दी पढ़े, थोड़ा भी ना खींचे. जबर को जल्दी पढ़े, थोड़ा भी ना खींचे. वलअमत मुमिनत खैर. वलअमत मुमिनत खैर. ولأمة مؤمنة خير من مشركة. ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم. ولو أعجبتكم. من مشركة ولو أعجبتكم. من مشركة ولو أعجبتكم. ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا. ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا.
ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم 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 أولئك يدعون إلى النار أولئك يدعون إلى النار أولئك يدعون إلى النار أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والله يدعو إلى الجنة والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون ويبين آياته बेटा खड़ी से रहे آياته للناس لعلهم يتذكرون